شوف اعطينا لقطة ركلة الجزاء. ركلة الجزاء أنا حسب رأيي محمد، أنا متابع لكرة القدم. نعم. ركلة الجزاء كان فيها احتكاك لكن يقدر يصفر، يقدر ما يصفر. فيها وعليها فيها وعليها. أنا لي يا محمد، أنا لي ليست ركلة جزاء. نعم. خصوصا الظروف المحيطة بركلة الجزاء. أنت راك تلعب، دير روحك في مكان الحكم. لما تكون عندك السلطة التقديرية ولقطة تقدر تقول 50-50. ما يقدرش يعطيها لك في الدقيقة الأخيرة. تلعب في المغرب في الأرض في بلد المستضيف والمغرب فايز 1-0، ما يقدرش يعطيها لك. هذه السلطة التقديرية. كاين ظروف محيطة بركلة الجزاء. نعم. أنا يا شخصيا نقول لك أني نميل أكثر لأنها ماهيش ركلة جزاء، لأني شاهدت الدفع موجود بس ما كاينش ضربة جزاء. لكن لا الدفع يمكن يقول لك احتكاك. كاين الدفع من داخل. اقلب الأمور. لو صارت هذه اللقطة هذه مهاجم تاع المنتخب المغربي، احنا ما نقدرش نقلب الامور هنا. يا امين راهو شدوا راهو دفعوا. شوف انا الان ما رانيش في مكان اني نقدم نمد التهم للحكم ولا لاي طرف. انا هنا نمد رايي وفقط. انا لي بالنسبه الي وقلتها كي شفت اللقطه على المباشر، قلت انه صعب جدا على الحكم انه يصفرها ركله جزاء. انا بالنسبه الي تقدر تكون ماهيش ركله جزاء، ومن بعد يبقى الحكم للحكام ذوي الاختصاص راح يتكلموا اهل الاختصاص. انت عندك الحق وقاسي سعيد عنده الحق. سلطه تقديريه يا محمد. هو الدفع كان موجود، لكن البعض الاخر انا سمعت تحليلات بعض الحكام واراء بعض الحكام، قال لك ايضا نيه اللاعب التنزاني كانت نيه السقوط على نيه السقوط والحصول على ركله الجزاء، لان الدفع موجود. هل تقدير الحكم انه هذا الدفع هو بارك الله، هل يؤثر؟ هل هذا الدفع مؤثر يعني أثر على اللاعب وأفقده توازنه داخل منطقة العملية، وهذا الدفع كان هو سبب سقوط هذا اللاعب، أم أنه اللاعب مثل ما نقول بالعامية زاد عليها شوية ورمى بنفسه؟ والدفع موجود أمين، والحكم كان قادر يصفر ما كانش قادر يصفر. هذه سلطة تقديرية. لكن المشكلة التي نطرحها قاسي السعيد، لماذا غرفة الفار لم تنادي الحكم من أجل إعادة مشاهدة اللقطة؟ غرفة الفار هو الراعي الرسمي محمد. نعم. لما تقول لي لمين يقول لك صعيب باش يمد لهم في الدقيقة الأخرى يمد لهم ضربة جزاء. تونس ضربة جزاء تلقاوها في الدقيقة شحال 97 96. كاين ركلة جزاء من ركلة جزاء، كاين لقطة قاصد في يدو ركلة جزاء، كاين لقطات واضحة. هذه قاسي سعيد أنا نشوف كرة قدم، أنا مانيش جديد في كرة القدم، بديت نشاهدها بالأمس مع كل احترام لكل الآراء. يعني نشوف كرة قدم تقريبا عندي أكثر من 30 سنة نشوف كرة قدم. نعم. شفت لقطات في مباريات أقوى في مستوى أعلى، شفت لقطات بين ريال مدريد وبرشلونة مثل هذه الحكم ما صفرهاش ركلة جزاء، وكاين لقطات أقل من هذه صفرها الحكم. تبقى سلطة تقديرية.